علاقات سياسية، اتفاقيات سلام، وتطبيع. من يكتب معنى هذه المصطلحات؟ كلمات بنسمعها كل يوم لكن لا نتوقف لنسأل هل تعني ما نظن وما الفرق بينها في العلاقات الدولية؟ العلاقات السياسية بين الدول هي أبسط شكل من أشكال التواصل الرسمي، قد تكون دائمة أو مؤقتة، مشروطة أو براغماتية. هي ليست تعبيرا عن المحبة بل عن إدارة المصالح وإدارة الصراع، وقد تحدث بين أكثر الأطراف خصومة في المجتمع الدولي لتوازنات معينة ومفروضة. أما اتفاقيات السلام فهي وثيقة توقع بعد حرب أو صراع، تتضمن التزامات سياسية، أمنية، وأحيانا حدودية واقتصادية، لكنها لا تعني أن الشعوب قد تصالحت. من أبرزها اتفاق كامب ديفيد بين مصر وإسرائيل، والذي أنهى الحرب رسميا، لكن حتى اليوم 80% من المصريين يرفضون التطبيع. وكان الاتفاق سببا مباشرا في اغتيال الرئيس المصري الأسبق أنور السادات. من اتفاقيات السلام أيضا اتفاق أوسلو، الذي قيل أنه بداية لتأسيس دولة فلسطينية، لكن النتيجة أن أكثر من 60% من الضفة خاضعة للسيطرة الإسرائيلية الكاملة، وأصبحت السلطة الفلسطينية حارسا غير مباشر للاحتلال. أما التطبيع فهو الأخطر، ليس فقط اتفاق رسمي بل محاولة لجعل العلاقة طبيعية في الوعي الجماعي، وهو أن تصبح العلاقة مع العدو عادية في الوعي، في الفن، في الإعلام والسوق والمدرسة. هو محو العداء من الذاكرة والوعي وليس فقط من الواقع. لذلك التطبيع لا يحدث في السياسة فقط بل في الوجدان الجمعي. اللغة ليست بريئة، وقد يقتل المعنى تحت رداء المصطلح، لذلك لا بد من التفريق بين المصطلحات وتوضيحها والتعامل معها بحسب غايتها.